رايكم؟ يوم موفق للجميع. live خفيف برك، دخلتنا شوي بضاعة جديدة و prix مليح. كاينه liquette حجم كبير، شوميز حجم كبير، وعندنا روبا حجم كبير grande taille، وعندنا سروال كلاسيك تاع 120 اللي فين نخدموها، وزادو دخلوا les couleurs و les tailles. زاد دخلنا samouraï classique بسومه مليحه، وعندنا ال robe foulard، robe حجاب، عندنا العباءة. مهم تبعونا في الفيديو برك و partagيو لنا شوي برك البنات، خليو خاوتكم يلبسوا. نبداو بالعنوان تاعنا. العنوان تاعنا رانا حالين في ولاية سطيف، في الدخلة تاع route سيدا، كيما ال rond-point تاع الساعه، لاصقين في station تاع l'essence بلا. رانا ال repère تاع الحانوت، رانا كيما مركز تجاري بوبايا لحل جديد. انا en face للساعه، لاصقين في station، ام زوج حوانت في بعضهم مكتوبين في ال panneau من برا محلات رهف للألبسة سطيف. مرحبا بكم. المحل يفتح على الساعة 8 صباحا، ما نسكروش حتى المورا المغرب، حتى ل8. انواع واشكال. عاونونا بشوي partage برك، partage partage maximum فضلا وليس امرا. عندنا روبا grande taille، عندنا les chemises والبوركيني بي هذاك اللي درنا قبيل منشور عليه، بالكش الاربعة باذن الله، ان شاء الله هاو يتوفر. كي نجيبوه ان شاء الله انا نشوفو كدا نديرو له السومه. السومه ان شاء الله تكون مليحة مرفقه، ماهي غالية ماهي باطل. دخلنا l'ensemble هذا اللي جاو لقاوه خلاص و les tailles والالوان، انا زدنا دخلنا منه تاع 250، les tailles تاعو من 38 حتى ل 48، حتى ل 46 ويلبس. سهيلة هاي نبداو، هاي نطلع نبداو بال liquette. نروح صح. دخلتنا liquette هذه tissu تاعها جاي في ال crêpe، les tailles تاعها 50 52 54، ما تلبش بصح 54، تكون من 46 ل 52. manches العريض منا بالعفسه هذه dégradé، هذه جاية وقتها ان شاء الله، منا وروح ان شاء الله هاي جاية. هذه سلعه la rentrée، les tailles تاعها من 50 ل 54، السومه 220. فيها ال vert هذه، فيها البوردو، فيها ال vert هذه، ال vert في ال noir، ال vert في ال rose، وفيها ال noir. السومه 220. ها زاد دخلنا ال motif هذا presque كيف، هذا جاي simple ما فيه والو، tissu تاعها خفيف باردة، شني كريب موش فولار ولا كتاب، كريب خفيف. les tailles تاعها 50 52 54، والسومه 220. فيها ال vert وال bleu، فيها زوج الوان، هذا هما les couleurs. زاد دخلتنا هذه تاع الفولار، هذه تاع فرنسا، فرنسا واش العريض منها بال doublure، هاو l'arrière تاعك تجي. هذه 220 مش 250. فيها الباج، وفيها ال blanc، وفيها ال noir. beige ال blanc وال noir. les tailles تاعها من L حتى ل double XL، من 38 46 وتلبسها. السومه 220، هاي متوفرة في المحل. زاد دخلتنا liquette هذه نديرها sexy style، تجي منها بسكرة ومنها بالقفايل، القفايل يتحلو ويتسكر، manches العريض ومنها بالشنطة. فيها quatre couleurs ولا cinq couleurs. فيها ال blanc هذه في الموف، وفيها ال noir bleu nuit، وفيها ال vert، وفيها ال bleu jean. السومة كالعادة 220 على بعضها. هذه انا شريناها affaire برك، هاي سومة الجملة بالاك دير 240 250. زاد دخلتنا هذه، هاي نفس style وشني motif اخر. هذه تجي محلولة طول بالكرافاطة من فوق، tissu تاعها في الكراب كالعادة، manches عريض منا بالقفايل، منا تجي plissée pour les dames. les tailles تاعها 50، 52، 54. شنو ما تلبش la taille تكون من 46 ل 52. فيها ال rose وفيها ال noir وفيها ال blanc وفيها ال bleu jean. السومه 220، هاي متوفرة في المحل. وشنو هي كمية محدودة برك، حبات برك، ما كانش quantité كبير. زاد دخلتنا الشميز. هذه ثاني grande taille، chemise grande taille crêpe في الخفيف. Les tailles تاعها كيما العادة 50، 52، 54. فيها ال bleu، ال beige وال rose وال vert، فيها خمس الوان. ها لونين السيك في لون. chemise grande taille ب 180. ها فيها ال rose وفيها ال vert. ها السومه 180. مرحبا بكم. اي استفسار راسلونا على الخاص، وراني حطيت ارقام الهاتف. كاينه هذه فولار تجي مسكره منا بالعبسه هذه، وفيها ال doublure، foulard بال doublure، فيها منا من اللوط وفيها منا في الدراع. السومه 180. فيها ال noir، فيها ال vert هذه، وفيها ال rose، هذو هما، وال vert. ها فيها rose، vert و noir وال bleu، هذه bleu vert. السومه 180. Les tailles تاعها ثاني من 42 حتى ل 48 ولا 50. هاي متوفرة في المحل. زاد دخلنا ال motif هذا ثاني، الذراع العريض منا تجي الكرافاطه، فيها العفسة هذه. Les tailles تاعها من 50، 52، 54. فيها ال vert، فيها ال bleu وال rose وال noir. ها فيها اربع الوان. اشفاو les tailles هذو ام 50، 52، 54. les dames انا استحفظنا بكم الخطرة. فيها ال bleu، فيها ال noir وفيها ال rose. هاي متوفرة في المحل. دخلنا ال motif هذا، هذه نوميديا كيما الروبو، هي شوميز دراع العريض منا ب les boutons بلا cravate. Les tailles تاعها ثاني 50، 52، 54. فيها ال rose وفيها ال bleu وال noir. ها ال bleu وال noir وال vert. السومه تاعها 180. ها روعه، هذه تلبسيها حتى الاكتوبر ولا نوفمبر يبرد الحال. هاي متوفرة في المحل. زاد دخلنا ال motif هذا، هذا شغل سواري، شغل ما فهمتش. فيه ال vert، ال bleu وال noir وال rose. ها كالعادة 50، 52، 54. فيها ال bleu وفيها ال noir وفيها ال rose. السومة 180. هاي متوفرة في المحل. روحوا. 8 دقائق. زاد دخلتنا les cotes هذه ثاني grande taille كيما هذه la taille تاعها هذه 50. تجي منها بلاستيك ومنها simple ومنها بال volant. Les tailles تاعها 50، 52، 54. فيها les couleurs بزاف، هذه فيها ال vert، نبدلو les couleurs تاعها. فيها ال vert وفيها ال rose وفيها ال noir. السومة 220. ها فيها ال vert، فيها ال rose وفيها ال noir. Les tailles تاعها 50، 52، 54. كيما هذه تلبس حتى ل 58، هاي تلبس. السومة تاعها 220. جاية فولار، عاد جاية كتان خفيف. زاد دخلتنا ال motif هذا ثاني. ها هاي كيما هذيك تتبدل في ال motif، في الوردة. ها صورنا كاينة الوردة هذه، الرشمة هذه والرشمة هذه. Les tailles تاعها 50، 52، 54. والسومة 220. زيد جبت لي les couleurs تاع هذيك يحيى. هذه ها هذه هذه فيها ال rose وفيها ال gris هذه، ولا bleu vert، ولا bleu vert ولا gris gris gris. Rose وال noir وال blanc وال gris، ال gris في ال vert. السومه 220، les tailles 50، 52، 54. هاي disponible في ال magasin. راه نصورو من السيرفر ما بين خلصنا. دخلنا هذا ها ساموراي، هذا في ال classique، tissu خفيف تاع صيف، السومه 120، les tailles standard، فيه ال noir sec. زاد دخلنا ال classique les couleurs، هذا هو مخلصو في العيد، انا زدنا وفرناه. classique pointe à cheville، فيه ال vert، فيه ال noir، فيه ال bleu nuit، وفيه ال rose، وفيه البيج، وفيه ال bleu ciel، وفيه ال rouge brique، هذا couleur جديد rouge brique، وفيه ال bleu roi، وفيه ال bordeaux. les tailles تاعهم من 36، من 38، 46، والسومه 120. هذا ودخلنا الخطرة اللي فات، نسيت ما صورتوش، تاع الكتان هذا فيه ال bleu nuit، فيه noir، les tailles تاعو standard، ويلبس، والسومه تاعو 100 mille، 100,000. العباءة واحدة قبيل درت تعلقت تعليق، ها العباءات اللي عندنا ال motif هذا، ها يجيب الشنطة simple بال fermeture، les tailles تاعو من 36 حتى ل 54، والسومه 280. وكاين نفس ال motif ونفس les tailles، يجي بلا ceinture، يجي بالسبتة برك، 250، les tailles تاعو من 36 ل 54. وعندنا الموديل هذا فيه 38 و 42 برك، القماش تاعو برادا، السومه تاعو 150. زاد دخلتنا هذه اللي شتيوها نساب بزاف، ها زادو دخلوا لنا فيها les couleurs، السومه تاعها 180، زوج 300. فيها ال bleu nuit، دخلتنا ال vert هذه، ال rose، ال bordeaux، rose clair، rouge، aubergine، vert bouteille و vert militaire، هم متوفرين في المحل. هذو هما les couleurs اللي جبنا. زود دخلتنا les كات هذه، ها ارواح من باش هذه les tailles تاعها من 42 حتى ل 50. les cottes ولا robe midi ولا كل واحد كيف يسميها، هي les cottes طويلة normalement. فيها ال vert هذه، ال bleu، ها فيها ال blanc في الروج، وفيها ال noir في ال vert. les tailles تاعها من 42 حتى ل 50، السومه تاعها 250 ونسادو. هذه صورناها، فيها 5 couleurs، وفيها ال bleu، فيها ال marron، السومه تاعها 250، les tailles تاعها من 42 حتى ل 50، هاي متوفرة في المحل. زاد دخلتنا الربع هذه تاع la Chine، qualité مليحة، اي ماهيش سواقي ولا كتان يشرب، ولا كتان تاعها خفيف وما يشرب ما والو. جاية بال volant من تحت، منا plastique، demi-manches plastique، والسومه تاعها اولا 280 وسادوك. فيها deux motifs، زوج رشمات، كاينه الرشمه هذه وكاينه الرشمه هذه. ها les tailles تاعها standard وتلبس، السومه تاعها 280. ها هذه تاع واحدة civilisée والله تاع بحر، تلبسها في البحر والله. فيها ال rose، فيها البيج، فيها ال blanc، فيها ال noir، فيها les couleurs بزاف، و les couleurs كلهم disponibles، راهم متوفرين في المحل. فيها ال bleu nuit. ها المهم انا صورناكم شوي خفيف برك، خفيف ظريف. السومه تاعها قلنا 280 وسادو، وزدنا تبنو l'ensemble. L'ensemble، عندنا l'ensemble هذا، ها les cottes و pantalon، tissu تاعو froissé خفيف تاع صيف، les tailles تاعو من 38 ل 46. كاين ال bleu nuit، فيه ال vieux rose، rose فيه الباج. بوردو. ها هو البوردو. السومه تاعو 250. ها بونطالون اللي تاعو 250. والحجاب 880. او كاين les couleurs. وين؟ 880 شرعي. انا نصور فيها خطره. هات نزيد نصور ولا مش نبداو الوقت. نروحو نحلو الباب. روبات خارجه taille كبيرة. دوك نصور لك الاخت. ها 15 دقيقة normalement وراح الحال. عندنا تاع الفولار هذا كل من 46 ل 52، هذا كل فيهم taille كبيرة. ها تفرجي ال live اللي فات برك دوك تشوفيهم. هذا كل taille كبيرة. يا سهيلة يحيى اروح زاد دخلتنا الروبه هذه ما صورناهاش. لا ما فكرناش. احكم مني. زاد دخلتنا هذه. ها هذه oversize. ها هاي محطوطة ب les tailles بصح oversize. هذه فيها من جاي ال tissu تاعها في الكريب خفيف، ما فيهاش doublure. هاي تلبس هكذا يا بحر والله تاك شابسه. ها فيها الباج وفيها ال rose. les tailles تاعها محطوطة من 42 ل 48. فيها ال rose وفيها ال noir. اللي كانت تاعها ما لقيتوهاش هذه. فيها واحدة فريدة برك. اكحل ليك من الله ورا خلاص. بالكش نساها السيد. خاطر الجاية نجيبوها ان شاء الله. السومه تاعها 290. les tailles تاعها من 42 ل 52. هذه خلاص زدنا وفرناها. فيها trois couleurs. جاي كتان خفيف les boutons. فيها noir وفيها ال bleu ciel وفيها ال rose. السومه تاعها 300. هذه كانت 350، انا نقصنا لها. les tailles تاعها 50 52 54. زاد دخلتنا هذه. ها هذه خلصت لنا من رمضان، انا زدنا جبناها. les tailles تاعها 50 52 كتان. هذه 50 52 54. tissu تاعها كتان. هذا فيها ال bleu nuit فيها ال noir. جايب les boutons حتى لتحت. حاجة simple مورده فيها وقتها سومه مليحة. عندنا هذه ثاني. ها فيها من 46 ل 52. فيها ال bleu nuit فيها ال noir. هذا ولا صورناه بخطره فاتت ونزيدو نصوروه قاعد وقتها معليش. هذه فيها ال noir فيها ال bleu nuit. سومه 208. les tailles من 46 من 44 ل 52. هذه ثاني فيها ال noir وفيها ال bleu nuit. كتان بال doublure من تحت. السومه تاعها 208. كاينه هذه ثاني. ها فيها ال noir وفيها ال bleu nuit. tissu تاعها كتان. les tailles تاعها من 46 ل 52 وتلبس مليح. ومرحبا بكم. عندنا الحجاب هذا تاع زوج ب 300 ومتوفر disponible. هذا كل واحد ب 180، زوج ب 300. Les ensembles عندنا هذا الموديل. ها فيه des couleurs ب 150، هذا ب 150، هذا 250، هذا ب 150. وعندنا الازرق هذا 250. مرحبا بكم، السلام عليكم، فرصة أخرى إن شاء الله.